صابلي الا جربتوه ما عمركم ما تبدلوه، لان فيه واحد المذاق لا يقاوم، بواحد البنه لذيذ لذيذ بزاف. كنتمنى تجربوه ان شاء الله. ما تمشيو فين، كملوا الفيديو حتى الاخر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. استسمح تعطلت عليكم لان كنت مشغولة بشي حاجه. الحمد لله، غادي نشارك معكم ان شاء الله بحول الله صابلي معتمد عندي ب la finition اللي غادي نشاركها معكم من الاول حتى الاخر. غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم نعطيكم دابا المقادير ديال هاد الوصفة هادي ديال هاد الصابلي ديالي اللي معتمد عندي. رانا ديما هو اللي كندير في القناة ديالي، ما كنبدلوش، لانني ما تلقاش le goût اللي بغيت الا ما درتش هاد المكونات هادو في الصابلي ديالي. وعاد من بعد كنزيد النكهات اللي بغيت. مثلا الا درت هاد المكونات هادو كنضيف عليهم، يا اما الا بغيت نغير، يعني الا بغيت نزيد نكه، نفرق النكهات في الصابلي ديالي الا كانوا عندي بزاف ديال الاشكال. كنكه مثلا بالحامض، نكه بالليمون، نكه بالقرفه والسكينجبير، نكه بالناطه، نكه. ولكن المهم هذا هو صابلي المعتمد عندي اللي كنديرو وعزيز عليا وما نقدرش نغيرو، ما نقدرش نبدلو. بسم الله على بركة الله. عندي هنا 250 غرام ديال الزبدة الحيوانية بحرارة المطبخ، شوفوها نتوما كي دايرة رطبه. وغادي ندير الملح، يعني ها نتوما شوية الملح كنعزوها باش كتعطينا الذوق، كتطلع لينا le goût ديال ماذا بينا كتكون مثلا الملحة الحية او ملح الهيمالايا، كتعطي واحد le goût زويون في الحلوة ديالنا. غادي نضيف هنا 130 غرام ديال سنيده. هي القاعدة 250 غرام ديال السكر كنديروا لها 250 غرام ديال سنيده، ولكن انا حيت كنفضل نقص شوية الحلاوه، لان مع ال finition كي بنادم كيدير الشوكولات، كيدير الكراميل، كاين كي يعني كي finit صابلي ديالو بشي حاجة اللي حلوه، ممكن خصنا نقصوا السكر. صراحة مرة كندير 130، مرة كندير 120. هنا درت دابا 130 غرام على 250 غرام ديال الزبده. بسم الله على بركة الله. غادي نخلط هاد الزبدة وهاد، انا غادي نبدا نخدم ونبدا نعطيكم المقادير في نفس الوقت. عندي 250 غرام ديال الزبده، 130 غرام ديال السكر حبيبات، معلقه ديال الجليكوز، vanille، اي vanille موجود عندكم. غادي ندير معلقه ديال ال praliné، كندير ال pralin، ما موجودش عندي ال pralin غادي ندير ال praliné في بلاصتو. وعندي معلقه كبيرة ديال الزيت. هانتوما عندي هنا غادي نسم هاد الصابلي ديالي ب biscuit Lotus، هو اللي غادي نسم به. الى ما يعني هادو المنسمات، هذا بالنسبه ليا كيتحسب من المنسمات اللي كنسم بهم صابلي ديالي. هذا دابا ملي درت له هاد ال biscuit Lotus وال vanille، صافي راه هادوك هما المنكهات اللي كيعطيوه واحد المذاق واللون وكل شيء. بسم الله. غادي هنا عندي معلقه كبيرة ديال اللوز اولا جوج معالق اللوز، قد ما كان كثير قد ما تيكون الصابلي ديالنا زوين تبارك الله ما شاء الله. وعندي جوج بيضات وعندي معلقه ديال الكليكوز كما قلت لكم وال vanille. المهم انا غادي نبدا نعاود نكرر معكم المقادير. عندي ربعه ديال الزبده 250 غرام، 130 غرام ديال السكر حبيبات. غادي نخدمهم مزيان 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 حتى تدخل لي ديك سنيده وتولي ليا واحد الكريمة اللي هي زوينة. انا غادي نخدم دابا غير بال spatule حتى نعاود نخدم يديا. هانتوما ضروري من هاد الخدمة هذه ديال الزبدة في الاول مع السكر، هي اللي كتعطينا واحد النتيجة ناجحة 100%. هي اصلا الزبدة دابا الحال سخون شوية، الزبدة كتكون صعيبة شوية ملي كيكون الحال بارد، الواحد يخرجها ويحطها في الكوزينة ملي يكون كيطيب باش كتاخذ الحرارة ديال المطبخ وكتجيه سهلة في الخدمة. واصلا الزبدة الحيوانية كتكون سهلة في الخدمة، زبدة مارغرين اللي كتكون صعيبة في الخدمة. انا ما تنخدمش بالزبده مارغرين الا كانت ال cliente بغات زبدة مارغرين وبغات صابلي شوية يكون رخيص نخدم لها به، لا حرج ماشي مشكل. ولكن ملي تيكون شي واحد مثلا باغي الجودة وكنخدم بزبده spéciale، زبدة حيوانية، اما سونترال، اما جوده، اما بدويه، اما المهم كنخدم بزبده تكون زوينة حيوانية اللي كتعطينا نكهة في الصابلي. الزبدة اصلا واخا ما نكهوش الصابلي ديالنا، الزبدة الحيوانية كتعطيه واحد المذاق زوين زوين بزاف. هانتوما غادي ندير دابا واحد المعلقة صغيرة ديال ال vanille، ديال liquide vanille. معلقه عامره. وغادي نخدم هاد ال vanille هذا عاوتاني شويه، ندخلو مع الزبده. هنا غادي ندير البيض ديالي، عندي جوج بيضات. غادي نخدم هاد البيض هذا مع الزبدة بال fouet او لا بيدي او لا، المهم نخدموا هاد الخليط هذا حتى انا غادي نخدمو بيدي. نتوما انا غنخدم معكم بيديا. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خاص هذا الخليط هذا يتخدم لينا مزيان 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 مزيان. هنا خدمت نكهت بال biscuit Lotus، هو باش نكهت الصابلي ديالي. اللي بغى ينكه بصابلي ديال الكوك، اللي بغى ينكه بالكوك محمر، اللي بغى ينكه بالحليب محمر سميتو في المقله، اللي بغى، ولكن ديك المعلقة اولا جوج ديال اللوز ضروري منهم نديروهم. هنا عندي واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت، غادي نضيف دابا الجليكوز. والعملية ديال الجليكوز باش نهزوهم ما يلصق ليناش يدينا، الا بغينا نهزو بيدينا نديروهم في الماء، بغينا نهزو بمعلقه غنديروها في كاس ديال الماء بحال هكا، عاد نهزو بها الجليكوز. عندي هنا معلقه ديال الجليكوز، باش كيعطينا القرمشه هذا الجليكوز هذا في صابلي ديالنا. غادي نخدمو حتى هو حتى يتجانس مع الخليط. هاد الصابلي هذا، هاد الخدمة الاولى هي اللي عندنا فيه الخدمه، اما ملي كنديرو الدقيق ما خصناش نخدموه نهائيا. شوفوا ال pommade، شوفوا الخليط كي كيجي، ها نتوما كيجي رطب وكيجي ما كيبانش فيه السكر، صافي بحال داك السكر داب. صافي دابا غادي نضيف praliné، غادي نضيف واحد المعلقة ديال ال praliné حتى هي كتعطينا المذاق والقرمشه. هانتوما غادي نضيف اللوز، هنا عندي جوج معالق ديال اللوز. وغادي نضيف biscuit Lotus. صافي غادي نخلط الخليط ديالي دابا. صدقوني هاد الصابلي تيجي لذيذ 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 بزاف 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 بزاف. عادي الا درتو له شي finition اللي يكون ألذ، الكراميل اللي تصايب في الدار وكلشي، زعما يعني داكشي يكون لذيذ. غنخدم هاد اللوز هذا تخلط ليا حتى هو مع البسكويت، واحد الريحة طالعه ما نقول لكمش زوينة. صافي غادي نبدا نضيف الدقيق عبرت 600 غرام، وغادي نشوف شحال دخل ليا وغادي نقول لكم، لانني انا ما تنعبرش الدقيق على ودكم عبرتو الدقيق على حسب عاوتاني اللوز بحال دابا دخلت البسكويت ديال لوتوس، بحال ملي كيكون الكوكو، ملي تيكون الحليب محمر، ملي تيكونوا هادوك تينشفوا لينا شوية الدقيق، ما تيدخلش بزاف ديال الدقيق، لان دابا هنا بحال دخلنا واحد الكمية ديال الدقيق. صافي غادي نبدا نضيف الدقيق بالتدريج. هانتوما تنخدم، هانتوما انا غادي نمسح، حيت قبيلة كنت كنخدم بالكف ديالي، غادي نمسح لكم الكف ديالي وغادي تشوفوا ما غاديش نقيسو نهائيا بصابلي، لان هذا الكف هو اللي تيعطينا الحرارة الصابلي ديالنا، وتيتقلص في الفران، تيطلب الزبدة، وملي كنكثروا كيطلب الدقيق، ملي كنكثروا الدقيق. تيتقلص في الفران وتيضيع معكم صابلي ديالكم، ما تيبقاش في هذا ديالو، ما تيبقاش في القياس اللي طبعتوه فيه. عندك الزبدة مارغرين ما تيوقع لها حتى حاجه، ولو تخدميها ولو تعجنيها ولو الزبدة margarine، ال sablé ديال الزبدة مارغرين ما كيوقع له حتى حاجه، تيبقى. هذوك اللي يقول لك ها هو هذا ما تقلصش ديال الزبدة مارغرين، الزبدة spéciale هي اللي حساسة وصعيبه، ماشي مارغرين. انا تنقول لكم ها انتم شفتوا الكف ديالي، ما قستوش نهائيا بالخليط. اللي تخدم لكم بزبده مارغرين وتقول لكم انا راه هو ما تقلص لياش صابلي، راه ما تخافوش من الزبدة مارغرين، ما كتقلصش واخا تعجنيها ولا تدلكيها ولا تخدميها كيف ما بغيتي. هي كدوز في المراقه، كدوز كلشي، ولكن الزبدة spéciale حساسه، ما تتقدرش على الدليك وعلى الصهد وعلى يعني ديك الكف يقيس ديك يعجن ديك العجينه، تتولي سخونة وتتطلب الدقيق اكثر من القياس وتيضيع صابلي. ممكن شي وحده دير ال recette ديال شي وحده في الاخوات اللي عندها اليوتيوب وتبقى تدلك فيها وتعجن فيها، وفي الاخر تقول لك المهم هذه عطاتني recette ماشي هي هذيك او لا. هي راه الطريقة هي اللي خصها تطبق مزيان مزيان مع الصابلي. هانتوما شفتوا الكف ديالي ما تنقيسش به نهائيا العجينه، تنعجن غير ب les صابع ديالي حتى نوصل تندخل الدقيق اللي غيدخل ليا في العجينة ديالي. هانتوما الدقيق كنضيفوه دائما بالتدريج باش ما يلعبش علينا. دخلت ليا 600 غرام ديال الدقيق. صافي انا غير كنجمع ماشي كنعجن، غير كنكور ديك العجينة باش تدخل ديك، باش كيدخل داك الدقيق اللي بقى ليا. صافي غادي نجمع العجينة ديالي وغادي نديرها في السلوفان وغادي ندخلها للثلاجه تبرد معايا مزيان. خاص تبرد هاد العجينة هادي ديال الصابلي، خاصها تبرد. هانتوما شوفوا غير تنكور ديك باش كندخل داك الطحين. والطريقة باش تعرفوا بان صافي الدقيق بركة عليه في العجينة ديال الصابلي ديالكم. انا غادي نحيد دوك les gants وغادي نوريكم. هانتوما شوفوا ما كيبقاش يلصق، ما كتبقاش تلصق العجينة في les صابع ديالكم. صافي يعني صابلي ديالكم كفاية عليه من الدقيق. غادي نطلقوا واحد شوية في papier cellophane وغندخلو للثلاجه يبرد واحد ربع ساعة، وغادي نولي نبدا نطلق فيه. هنا هو كنطلقو بواحد السمك رقيق، وانتم راه كندوز عليه بديك الاداة ديال عجينه السكر اللي كنديروا بها ال cake design، بحال اللي كنصلحها باش كتجيني قياس واحد. واللي ما عندوش يدير بالمدلك، انا غادي نوريكم الطريقة حتى بالمدلك باش غادي يجيكم حساب واحد ورق واحد، ما يجيش شي غليظ وشي رقيق. صافي بحال اللي تنصلحوه بحال اللي هذا غادي نطبع وغادي ندخلو المجمد. غادي نطبع بهذا الطابع هذا ونطبعو، غادي ندخلو المجمد يبرد واحد شوية وكنجبدو باش كيبقى ليا في la forme ديالو، لانه شوية فيه هاد فيه ال biscuit Lotus وفيه اللوز وفيه ال praliné وفيه شوية حساس. كنحاول نديروها هو ده انا طيبت، كنحاول نديرو في المجمد باش كنهزو على خاطر خاطري. هانتوما شوفوا كي جا رقيق وتحمر وجا ما نقول لكمش جا زوين. هانتوما غادي ندير معكم الطريقة حتى بالمدلك باش كيجيكم البسكوي ديالكم قياس واحد، ما كيجيش شي غليظ وشي رقيق. كنطلق مزيان مزيان بواحد السمك رقيق بالمدلك، ومني كنطلقو صافي كنبقى ندوز عليه بالمصلوح بحال اللي تنصلحو. انا غادي نوريكم بالمصلوح هانتوما، واخا ما تكونش عندك ديك الاداة غير بالمصلوح ممكن تدوزي عليه وتقاديه باش يجيك طابع واحد، طبعه وحده وقياس واحد. صافي غادي نمشي بحال هكا تنكمل الصابلي ديالي ونتلاقاو في la finition ديالو ان شاء الله بحول الله. هانتوما كنطبع، ما كنديش المدلك وما كنديش الطابع ونجيبو، كنحط الطابع وكنضغط عليه وكنهزو باش كيبقى ليا في la forme ديالو. ملي كنطبعو كندخلو المجمد باش كيبقى ليا في la forme ديالو، وعاد كنجبدو كنبدا نستفو في اللاطه وكندخلو للفران. هذه chocolat plastique، الا بغيتوها قولوها لي ونشاركها معكم في شي فيديو ان شاء الله بحول الله. درتها ب chocolat riche و chocolat Van Houten، كتجي زوينه، شوكولا بالحليب كتجي زوينة زوينة بزاف. ها انتم شوفوا كي تجي رائعه، وغادي تشوفوها فوق الصابلي كي كتجي زوينه. كنت يعني الا بغيتوها قولوها لي يعني وغندير لكم فيديو عليها ان شاء الله بحول الله. هانتوما شوفوا، كنحطها الورده كتلصق بدون تلصيقه، بدون شوكولا، بلا حتى شي حاجه، كنحطها كتلصق ديك الساعات. صافي، غادي نفيني بداك السيليكون، درت منه واحد الورده، كنبدا نطبعها وكنحطها فوق الصابلي مباشره، كتلصق بلا ما تحتاج لا نلصقها لا بالشوكولاط ولا بشي تعليكه ولا بتا شي حاجه. هانتوما غادي تشوفوا معايا، كنحطها بلا حتى شي حاجه، كتشد صافي. كنحطها باقا يلا صوبتها، كنحطها كتبقى قابطه في الصابلي، ما كتحيدش وما كطيحش نهائيا. صافي، غادي نعاود معكم وحده اخرى. وخاص ضروري يا اما ديروا les gants ملي تكونوا كتخدموا ب chocolat plastique، او لا تبقاو تخدموا بالسلوفان، ديروه في صباعكم وتبقاو تخدموا به، لان تيلصق في لي وتيتحيد من ال moule ديال السيليكون. ضروري من البلاستيك او لا من les gants ديروهم في يديكم. انتم انا طبعت معكم واحدة اخرى، غادي نحطها فوق صابلي بدون تلصيقه، بدون تعليكه، بلا شوكولاط، بلا حتى حاجه، كتشد بوحدها. انتم هنا الكراميل درت فيه شوية ديال ال praliné وشوية ديال ال biscuit Lotus، طحنتو درتو هذاك اللي شاط ليا من الصابلي، وشوية ديال الكنافه محمرة ب sucre cassonade مع الزبده، تتحمروا مزيان، درتهم تمايا في ديك التعليكه، هما اللي غادي نلصق بهم صابلي ديالي. وكيجي هاد صابلي لذيذ لذيذ بهاد الكراميل هذا. هاد الكراميل الا بغيتوه نشاركو معكم، déjà مشاركة معكم الكراميل بدون شوكولا، ولكن هذا فيه الشوكولاط. تيجي، هانتوما شوفوا كي تيجي معلك وتيجي. انا غادي نبدا نهز بديك ال spatule وغنبدا نلصق الصابلي ديالي. هانتوما شفتوا كي جاي يعني معلك وجاي قابط في راسو مزيان، يعني واحد التعليكه اللي كيعطي زوينة زوينة بزاف. انا كنخلط هذاك ال praliné مع ديك الكنافه اللي حمرت ب sucre cassonade والزبده، وشوية ديال ال biscuit Lotus تا هو مطحون زدتو تمايا، وال praliné. صافي، غادي نبدا نلصق بهذا الخليط هذا صابلي ديالي. هذه هي الكنافه اللي حمرت بالزبده وال sucre cassonade، حيت غادي نفيني بها من الجوانب، ودرتها في هذيك الكراميل. هانتوما درت واحد معلقه تقريبا في داك الكراميل مع ال praliné، biscuit Lotus. غادي نخلط وغادي نبدا نلصق صابلي ديالي بهاد الكراميل هذا. شوفوه كي تيجي واقف ومعلك. صافي، كنهز بديك spatule وكندير في الصابلي وغادي نبدا نلصق صابلي ديالي. كناخذ واحد شوية بديك spatule وكنحطو على الصابلي وكنلصق صابلي ديالي. هانتوما كندير شوية خير الله باش مني كنعض كنلقى ديك القرمشه وديك التعليكه وديك ديال الكراميل، كتجي زوينة بزاف في العضه. هانتوما راه كنهز تقريبا جهد شي معلقه صغيرة كنحطها في داك صابلي وكنلصق صابلي ديالي. غادي نمشي بحال هكا تنكمل ونتلاقاو التقديم النهائي ديال صابلي ديالنا. هانتوما صافي، كنلصق صابلي ديالي حتى نكملو، غنتلاقاو في التقديم النهائي ان شاء الله بحول الله. وهذا هو التقديم النهائي ديال صابلي ديالي، لانه كان طلبية، انا عبرته للسيدة ودرته يعني في ال paquet ديال صابلي. صافي، غادي نغطيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهانتوما شوفوا كي تيجي محمر وخاد واحد اللوين زويون ومفيني من الجوانب بالكنافه، وما نقول لكمش لذيذ لذيذ بزاف هاد صابلي هذا. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبار في les commentaires. مشاهدي الكرام، احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.